الحمد لله الذي هدانا آمين للدين والإسلام واجتبانا آمين سبحانه من خالق سبحانه آمين بفضله علمنا القرآن آمين نحمده وحقه أن يحمد آمين ثم الصلاة كلما الحد حدا آمين على النبي الهاشمي محمدا آمين علمني معلم ما قصرا آمين رددني في درسي وكررا آمين إني تعلمت كتابا أكبرا آمين حتى قرأت مثله كما قرأ آمين جزاك الله والدي الجنان آمين وشيد الله لك البنيان آمين الجد والجدات لا تنساهما آمين في جنة الخلد مع الولدان آمين في جنة الخلد مع الولدان.